Bleu. Bleu. ها le cœur. هيا داروا لهم هادو الكراسة الحديدية. بابي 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 بابي. وهنايا هذه ما كاش، يعني ما كاش parking. هاو ال parking هنا، هاك شوف راه مطراسي هذه côté منا. c'est-à-dire حنا كنتو تقولوا les parkings ومنا، الحمد لله انا اللي حتى حنا ثاني. Donc منا يستاسيونيو على جهة، ومنا مطراسيين déjà هنا باين. مطراسين côté تاع stationnement. هاد العمارة تاعكم تشوفوها، عندهم البالكونات كاع تاع الصالون منا. مرات راجلين من côté تاع les rez-de-chaussée barreaudage ما كاش حتى à part الصالون هذاك وين كاين تاع الصالون فيه هذيك style chinois، c'est-à-dire les claustras. البارح هذيك كنت نشوف فيها خرده كاع، ما كاين لا غودرون لا هذه لخاوتنا يعني تاع ال îlot 7 وال îlot 8 ولا ال îlot 4. فهمتوا ال îlot 4 ال îlot 7 وال îlot 8، c'est-à-dire حنا اللي مازلنا. Oui بنتي هذاك درك خلينا نهضر مع الناس من بعد. وهنا هذيك الاناره، هذه الاناره عندهم انارة مستعملة يعني عن طريق ال poste électrique، يعني ب les fils. هذيك. وهنا l'avantage تاع هذه نتوما راكم ديروه في يعني في الاناره تكون قوية، وانا ندير l'avantage تاع l'éclairage solaire خير من هذه، ما فيهاش ال risque. Bon هنا الخيوط كيفاش هم جايزين لتحت، والشتا والعفاسي ونهار كي تروح تريسيتي تانيك تسمى تروح لهم général، حنا ما تروحش تبقى ضبيه لبرا. هذا هو، كاين فوائد بزاف في énergie solaire على l'énergie هذه. Autrement يعني الضوء هذه نتحدى اي واحد، يعني الضوء كيف كيف نفس الشيء. عندك هذه برك ما تتنقصش شوية اوتوماتيك. راني بعثت لكم فيديو اللي فهم، يعني وكون ما تكونش تحتها ولا سيارة رايحة جاية، احنا تاعنا علاه باش تبقى شاده la charge. وهاو قال لك يعني تشعل من غروبها حتى لمشرقها، يعني هذوك صحاب 4 سوايع ولا يخلوا الحكاية عندهم، ما كاش منها. الالماني يخدم حاجة تشد 4 سوايع ويمشي ال produit تاعو في العالم كاع تاع 4 سوايع، ما كاش منها. يعني انا فهمتكم ثاني بلي صيانة برك، واللي حاب يدير les projecteurs وكاع حنا ماناش يعني ضد ولا، الله يسهل. يعني الموقع تاعنا اللي حاب يزيدوا يديروا يعاونوا ب les projecteurs شغلهم، هذا ما كان normal. وهذا ما كان باش تعمل الافادة لازم نشوفوا حوايج هكذا. مبروك على مواليهم. وانا نزيد ناكد باللي هنايا قلت لكم même هادو اطفال وكاين راهم وحدهم جايين يعني مليح من ال social ضد مولانا. راهم imaginez غدوه واش راح يصرى هنا يا خويا، بالبركة عليهم. حنا ما ندخلوش في تفاصيل اخرى، غير باش نمدوا الاشارة لصحابنا هذوك اللي راهم متشائمين من الموقع تاعنا. حنا الحمد لله ما عندناش يعني social قدامنا، ما عندنا حتى حاجة. رانا شفنا ال 1200 من قبل جعلوا ولاد قاعدين وحدهم، ولا هذوك les aires de jeux كاع تاع 1200 قاعدين abandonnés، ما كان حتى واحد يعني يستعملهم. Mais هنا شوفوا كيفاش صدموا ليهم، يعني قبل ما تسلم الموقع راهم يلعبوا déjà. احنا ماش نحسدوا اطفال يا خويا، بالبركة يلعب على روحو، بصح كنتم تشوفوا اطفال يعني خاطين الموقع وراهم يلعبوا. وها في الاخير هذا هو، والسلام عليكم.